اذا انتم من النجف او جايين زيارة الامام علي، تعالوا مطعم ياسر جندي ورا الزياره، مطعم يخبل للاجنحه والمسحب، اجنحة ومشويات ياسر جندي. اطيب اجنحة بالنجف من ياسر جندي. انا ياسر جندي، اقدم افضل ما عندي من الاحمر. نثري بويا، وهذا الجرجير بغدادي، نفر اجنحة سعره 7000 دينار. كلال المستحيل، وكل صينية تجيكم حفنة جرجير. الخبزة حارة ومقسبه. الدجاج اللي يستخدموه هو دجاج عراقي، والدجاج المسحب هم يستخلصون العظم من عنده ويبقى بالتتبيله 24 ساعة ويجيكم بهالطريقة هذا، واللحم مالتهم fresh عراقي يوم بيومه. والله واحد على واحد وعلى مسحناها. العرايس. اموت عليها، خو ياسر الجندي، خلاص اقطع. هذول زبائننا الثابتين. تاخذون مقبلات. عم شيء بطرش اساسي حبيبي. هنا، هاي الصينية سعرها ب 20000، تكفي ثلاث اشخاص، مطرها بدبس الرمان. شوف لي هذا الجناح فيها شلون مستوي شلونه، وهاي العرايس اللي بالراش متروسه لحم. هذا المسحب مالتنا شلون juicy، لا يعلى عليه، كلش طيب، واهم شيء الجرجير هم موجود. العصا الطبول هنا فد شيء متعوب عليه، يعني فعلا لذيذ صراحه، نكهة وطعم مالته خيالي. واكيد عندهم صاله، لا تنسون تجربون ياسر جندي، وانصحكم تجربون الافخاذ منهم. عنوانهم شارع السلام جامعه بحي السلام بالنجف، قرب مدارس بانيقيا.